اهلا وسهلا. يلا قيام. جلوس. اهلا وسهلا. طبعا شرفتونا. عندنا يلا عرفوا عن نفسكم، خلي يعرفوكم طلابنا جدد. احنا خدام هاي المدرسة. كنا خدام لهاي للمدرسة. احسنت. واحنا بخدمتكم. علي ورده وهنا فارس ابو حيدر. اهلا وسهلا بكم. تعالوا نقدم لهم يلا نقدم لهم، لان هم الاصل، هم اللي يهتمون بنظافه المدرسة ولازم احنا نساعدهم. مو لازم نذب اوساخ. اهلا وسهلا بكم. يا الله يا الله، ان شاء الله ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم، نورتونا. اهلا وسهلا. احنا لازم نهتم بنظافة المدرسة ونساعدهم ونخلي ايد بايد. عافية بالحبايب. ومن يدخلون شو نسوي؟ نوقف لهم، احترام لهم. اهلا وسهلا استاذ.